انا ما عمري كنت كنهتم بالناس ولا كنعطي قيمة لشي كلمة خارجه من فم شي واحد ما كنعرفوش، ولكن ذاك النهار جا واحد الراجل من لا مكان وخلاني نراجع حياتي كاملة. كنت راجع في الليل، شدت النهار كلاتها الخدمة، والا بيا كنشوف واحد الراجل قاعد في الرصيف، ماشي جالس، غارق بحال شي واحد تقطعت منه الروح، ما بقات فيه غير بقايا ديال الحياة. قلت في بالي علاش نوقف، انا براسي غارق، شكون غادي يتسوق ليه؟ ولكن داك الصوت اللي كنت مخبيه في الداخل ديالي جرني عنده جر. قلت ليه عمي الدنيا دايرة بك. رفع راسو بشوية عطاني واحد النظرة اللي عمر شي بشر عطاها لي، نظره فيها الوجع والعتاب وبرود ديال القلب اللي تشقق بزاف. قال ولدي الدنيا ما كداوي حتى واحد غير اللي كيعرف يشد الجرح ديالو بيديه. سكت شوية، بدا كيهضر بكلام ثقيل بحال كل كلمة فيها سنين ديال العذاب. الناس كتبدل الوجوه، ولكن القلوب قليل اللي بقاو كيعرفوا يحافظوا عليها. اليوم كيبغيك حتى ينساك، واللي كتعطيه روحك ممكن يعطيك جرح ما كيتنساش. هز عيني في الارض وقال عمرك تهرب من الالم، راه الالم كيجي باش يعرفك شكون انت، باش يحيد عليك الناس اللي ما صالحينش. انا بقيت ساكت، كنت كنسمع ولكن بالحقيقة كنت كنغرق. كل كلمة كان كيقولها كانت كتضرب في شي باب عندي داير عليه الاف الاقفال. زاد وقال رد بالك من الناس اللي كيبانوا لاباس، اغلب الوجوه اللي ضحكه بين حرب داخلية، وحنا ما كنشوفوش غير الدخان. وفي لحظة مد لي واحد الخاتم قديم منقوش وممسوخ من الزمن، وقال خليه معاك باش كل ما شفتيه تفكر ان الدنيا ما كتبدل حتى واحد الا اللي قرر يبدل راسو. رفعت راسي باش نسول، باش نقول ليه شكون يكون، باش نعرف علاش هو اللي جا عندي بالضبط، ولكن اختفى، لا خطوة لا صوت لا حتى اثر، بحال شي ريح دازت وخدات معاها. داك الليل انا تبدلت، قلبي ولا كيصفي الناس، ولا عقلي كيسد البيبان اللي مفتوحين، ولاو عندي ميزانات جداد. شحال كتسوى روحي قدام الناس اللي ما كيسواوش. ومن داك النهار كل ما نشوف داك الخاتم نسمع الصوت ديالو كيرجع من بعيد، اللي كيمشي خليه يمشي، واللي بغى يبقى غادي يبقى بلا ما تطلب، ولكن انت رد بالك تضيع راسك باش تربح شي حد ما عمرو قدرك. ماشي كل لقاء كيبقى، ولكن كاين بعض اللقاءات كتعيش معانا اكثر من الناس اللي بقاو.